انت اغلى ما عندي يا نجلة، وعامل لك اللي انت عايزاه. حاضر. ربنا يخليك لي. بس يعني ما كانش حقتك تطلع الطلعه دي في روان. الست بتعشقك عيش وتتمنى لك الرضا ترضى، وبعدين خلاص دي بقت حته مننا، بقت مننا وعلينا. والست نفسها تطلعنا من الهم والغم اللي احنا عايشين فيه. عشان خاطري يا سفينة روح اكبر بخاطرها وما تزعلهاش، عشان خاطري ما تكبرش الموضوع. ايه ده؟ رايحة فين؟ ماشيه. دور بطولتك خلص في حياتي وانت عملت اللي عليك، شكرا. خش يا بنت جوه، خش جوه. ابعد عني يا احمد، انا فعلا مين عشان اتدخل؟ والله انا اقول لك. انت تفضلي هنا لغايه لما اخلص، انا عندي حوار ومش رايق لك ومش فاضي لدلعك. لو خرجتي من هنا قبل ما اخلص هكسر رجلك. انا ما خصكش عشان تبقى تكسر رجلي. هتجوزك وبعدين اكسر رجلك.